السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، معنا واحد الحالة أثرت فينا هاد الحالة، وهي هاد بنيتة سميتها يسرى. يسرى عندها عام و4 شهور، عندها واحد المرض في الأعين ديالها، هو أنه الشبكة ما عندهاش، وهاد المرض محتاج العملية في الخارج. هاد العملية القيمة ديالها 8 المليون تقريبا. الله يجازيكم بخير إلا ما تعاونوا مع هاد بنيتة دير العملية ديالها وما تفقدش النظر ديالها. شوفوا الاعين ديالها مسكينه كيفاش كتلعب، والام ديالها مسكينه راه كتخدم غير في الديور، femme de ménage، والغالب الله ما عندهاش مسكينه باش تخلص القيمة ديال العملية ديالها. السلام عليكم اخوتي المحسنين، شوفوا مثلا عافاكم، راه عندي واحد البنية صغيرة في عمرها عام و4 شهور، راه عندي الشبكة ديال العوينات مكلعين. شوفوا من حالي، انا مزوقه فيكم، انا راني ما عنديش وربي غالب، راني غير كنخدم غير في الديور. انتم كتشوفوا الحالة ديالها، راه ما كتشوفش. العملية عندها كطلب 8 المليون في فرنسا وانا ما عنديش، انا اللي كنخدم غير في الديور، انا اللي عييت بزاف. الله يجعل ربي يشوف من هاد الحاله. كنتمنىكم انكم تعاونوني وتساعدوني. انا هذه هي الحالة ديالي، الا ما دارش العملية راه غادا كتدهور. انا خاصني انا اللي شحال ماشية ومجيه، انا بزاف عليا هادشي، انا عييت. كنطلب منكم تعاونوني وتساعدوني، كنطلب من الله تشوفوا من حالي. انا عندي هاد البنية وهي الاولى، وانا اللي ما سخيتش فيها، وانا اللي خايفة عليها واش غادي تعيش ولا ما غادي تعيش، من ناحية البنج، من ناحية العمليه. كنطلب منكم تشوفوا من حال هاد البنيه، كيف ما نتوما عندكم وليداتكم وعندكم كبده ديالكم، حنوا منا. الله يجعل ربي يحن منكم ويشوف من حال وليداتكم. انا هادشي اللي درت فيكم رجا في الله، وترجيتكم نتوما تساعدوني غير باش ما سخاكم الله بالقليل ولا بالكثير، باش ما سخاكم الله. الله يرحم الوالدين في هذا النهار، الله يرحم لكم الوالدين لما شافوا من هاد الحال. اللي دار شي حاجة راه دارها في سبيل الله، واللي دار شي حاجة راه دار الله، راه الدنيا فايته. غنشوفوا من حال هاد البنيه، الله يخليكم. هاد البنية عندي عزيزه بزاف، الا ما شفتهاش ما كنرتاحش، وانا كنخمم انها غتمشي وغتخليني بوحدي. انا ما غاديش نقدر نصبر وما غاديش نشوف من غير هاد البنية ديالي. شوفوا من حالي، الله يرحم لكم الوالدين، شوفوا من حال هاد البنيه. هادشي اللي غنقول لكم، اللي عطى شي حاجة في سبيل الله، والله يكثر خيركم، الله يجعل ربي يكثر خيركم. هاد البنية نتوما كتشوفوا العوينات ديالها ما كيزكاوش، كيلعبوا بزاف. الشبكة عندها مقلعه وعندها hémorragie في عوينات. العملية غالية عليا وبزاف، ما قدرتش، انا راه كنخدم غير عند الناس. هانتوما كتشوفوا الحالة كي دايرة، الحالة ضعيفه، والراجل تا هو غير في الحال، وراني كاريه وشحال حاجة وحاجه عندي. الله يكثر خيركم. والله يجازيكم بخير. بالنسبة للوراق ديال العملية هما عند الام ديالهم. غادي ها هو النمرة ديال ال compte ديالي، اللي بغى يساهم معايا الله يرحم الوالدين. نمره الحساب ديالي 19 07 80 21 33 09 16 41 69 0 0 0 8 55، البنك الشعبي. الله يجازيكم بخير. والله يجازيكم بخير، ما نبخلوش على هاد البنيته ونتساهموا معاها. ونختم حديث الرسول عليه الصلاة والسلام: من فرج على مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عليه كربة من كرب الآخرة. الله يجازيكم بخير. كطلب صغير، اللي شاف هاد la vidéo دير ليه partager، الدال على الخير كفاعله، وشكرا والله يجازيكم بخير.